اسباب نقص فيتامين د. اول حاجه ان انت مش بتهتم في الاكل بتاعك بالاطعمه الغنيه بفيتامين د. تاني سبب ان انت عندك مثلا مشكله في الامعاء والامعاء بتاعتك ما بتقدرش تمتص فيتامين د من الاكل اللي انت اكلته. تالت سبب ان انت مش بتتعرض لاشعه الشمس خالص. رابع سبب انت عندك مشكله مثلا في الكبد او الكلى وبالتالي مش بيقدروا ينشطوا فيتامين د اللي موجود في جسمك. خامس حاجه انت بتاخد ادويه والادويه دي من الاثار الجانبيه بتاعتها انها بتاثر على الامعاء بتاعتك ومش بتخليها تمتص فيتامين د من الاكل اللي انت بتاكله. دول كده الاسباب بتوع نقص فيتامين.